السلام عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير والسلامة. عندنا عصر هنا، غياب الشمس، شوفوا ايش قد حلو، ما شاء الله تبارك الله، منور دنيا والله هذا الغياب. شوفوا شلون قوي على العين، وانا خاله تليفون قدامه اصورها، شوفوا اخرها خلي على عيني ما اشوف. سبحان الله قد قوية النور ماله والشوق ماله. صلوات على محمد وعلى ال محمد. عندنا هسه ساعة 5 عصر يمنا، ساعة 6 يصير ليل يمنا. قبل كانت 8، بعدين بالصيف، بعدين صار 7، بعدين هسه 6 يتحول بالشتاء، يعني شهر الواحد يتحول، يعني يتحول من 6 إلى 5، يصير 5، الساعة 5 المغرب يصير يمنا ليل. هسه 6 يصير ليل، هسه الساعة 5 يمنا. شوف غياب الشمس، ما شاء الله تبارك الله. صلوات على محمد وعلى آل محمد. جال مكسيكان كله برا، جايين من مدرسة جو شوية يلعبون برا، كل واحد قدام بابه. يم طرفنا ماكو، صفحة ورانا اكو. سبحان الله.